هناك ظواهر وأحداث تحدث في الأرض غريبة، وقد تبدو مفزعة ومخيفة وغير معهودة، ولم يجدوا لها تفسير سواء المجتهدين أو الباحثين، وكذلك حتى العلماء. ومنها ما حصل في الأيام الماضية، دوران الحيوانات بشكل دائري. اليوم إن شاء الله تعالى سأكشف لكم أسرار ما حدث في الأيام الماضية، وستعرفون معلومات قيمة إن شاء الله تعالى، وكل شيء من القرآن الكريم. فالقرآن الكريم فيه كل شيء بدون أي استثناء، فخليكم معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله أعزائي المتابعين والمتابعات أينما كنتم. موضوعنا اليوم في غاية الأهمية، بل في غاية الخطورة، فأرجو التركيز من الجميع. رأينا أو الكثير منا رأى وسمع عن الظاهرة التي ظهرت في مناطق دولة الصين، وقد يكون أو يقال أنها ظهرت في كثير من الدول، وهي ظاهرة دوران الحيوانات بشكل دائري كما ترونه الآن أمامكم على الشاشة. طبعا هذه الظاهرة غريبة وقد تبدو مخيفة ومفزعة وغير معهودة، وعجز الجميع، وأقصد هنا المجتهدين أو الباحثين وكذلك العلماء، عن تفسير هذه الظاهرة. منهم من قال أو خرجت أقاويل وانتشرت أن هذه الظاهرة بسبب المجال المغناطيسي للأرض، وهناك من قال أو تصريحات تم التصريح بها أن ما حدث لهذه الحيوانات هو بسبب بكتيريا أو مرض أصاب الدماغ، أدمغة هذه الحيوانات، مما أدى إلى أو يؤدي هذا الخلل أو هذا المرض إلى جعلهم يدورون بشكل دائري. وطبعا هذا كلام خطأ تماما. وهناك من قال أن هذه الظاهرة هي علامة من علامات الساعة، وقد تشير إلى انتهاء الأرض. وهناك من خرج ينفي هذا الكلام من الباحثين أو المجتهدين، وقالوا ليس هذا موجود أو ليست علامة من علامات الساعة، لأن هذا ليس موجود في القرآن ولا في السنة النبوية. اليوم أخبركم إن شاء الله تعالى أسباب هذه الظاهرة ولماذا، وبعض أسرار هذه الظاهرة، وبكل اختصار. وهذا طبعا واجبي وليس فضل، أنا واجبي أن أبين، وواجبكم أن تحاولوا نشر هذا المقطع. هذه الظاهرة تشير إشارة كبيرة وواضحة إلى اقتراب النجم الطارق، والنجم الطارق يشير إلى الساعة، والساعة تختلف عن القيامة. هناك اختلافات في كل شيء عن القيامة والساعة ويوم الدين ويوم الفصل والقارعة والفتح والفجر. ما رأيناه سويا يشير كذلك إلى الفجر. والدليل في القرآن الكريم لا يصح أن يقول مسلم أو مسلمة هذا الشيء، أي ظاهرة، أي خبر، أي حدث ليس في القرآن الكريم لا يجوز. هذا رأيي وليست فتوى، لأن القرآن الكريم فيه كل شيء، والله أخبرنا بهذا، أن في هذا الكتاب كل شيء. ما رأيناه هذه الظاهرة. طبعا دوران الأغنام يختلف عن دوران، نعم جميعهم يدورون بشكل دائري، ولكن الأغنام تشير إلى شيء، والغزلان دوران الغزلان تشير إلى شيء آخر، وكذلك كما ترون أمامكم الأسماك. طبعا الغزلان تشير إلى تغيرات كبيرة في المجال المغناطيسي. ودوران الحيوانات بشكل دائري، جميع الحيوانات تشير إلى قوة جذب شديدة جدا،
وما رأيناه يشير إلى اقتراب النجم وسماع الحيوانات كذلك إلى 这一卷是咋回事呢？他天天排兵布阵呢。ويرون ما لا نستطيع لا سماعه ولا رؤيته. 昨晚上就是这一卷是吧？就13号卷。ولكن سأكتفي اليوم بأن أوضح لكم الآيات في كتاب الله بعض الآيات التي تشير إلى هذه الظاهرة. 哎呀，这羊真笑人。هذه الظاهرة تشير إلى النجم الطارق. 这是下午6圈，就像体育场，像不像体育场那个步行的暴走团？是吧？ أنها تشير إلى الطارق وتشير إلى الفجر. 这阵转的，圈转的，多圆多圆的。 وتشير إلى 咦，这跑得不紧不慢，那段时间都是跳着跑，跳着蹦，蹦老大高了。现在不蹦了，这稳稳当当的走了。你看又开始转圈了。啊，看看吧。 رقم الآية 89 ورقمها الباطن 86 وهو رقم سورة الطارق. 就是啊，看过啊。 وقال تعالى ونريد أن نمن على الذين. 咦，你看，都开始往那边，你看排的多宽。这有一个空，快接上。那个羊还在那等呢，等等接上。接上走。 أنها فعلا علامة من علامات الساعة، والساعة هي فقط تشير إلى عصر جديد، خير لأهل الخير وشر وهلاك لأهل الشر، وتشير كذلك إلى تجمع الثقلين إلى هذه الأرض من مختلف الأبعاد. هناك تغيرات كبيرة في المجال المغناطيسي وفي قوة. وطبعا جاء للأخت شمس. كان ذلك الرمز تقول ثم شعرت بقوة شديدة. هي في الصفحة 540. هذه الصفحة هي كذلك صفحة دوران الحيوانات بشكل دائري. عدد حروف هذه الظاهرة 22. وفي هذه الصفحة نجد الآية 22. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. عدد كلمات هذه الآية 22 ورقم الآية 22. رقم الآية الباطن 44. مجموع الرقم الظاهر مع الرقم الباطن يعطينا الرقم 66، وهو جمل هذه الجملة: دوران الحيوانات بشكل دائري. طبعا من خلال هذه الصفحة نستطيع أن نعرف ما سيحدث أنه خير لأهل الخير. لو تعدوا كلمات هذه الصفحة نجد كلمة الأرض رقمها 86 وهو رقم سورة الطارق. وطبعا هناك أشياء كثيرة وهناك إعجازات أو كما يقال لطائف تذهل العقول. دوران الحيوانات بشكل دائري تشير إلى قوله تعالى في سورة الانشقاق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا الأرض مدت. عدد حروف هذه الآية 12 أو 12 بمعنى جذب. إذا الأرض مدت بمعنى زلازل، بمعنى هناك أشياء كبيرة ستحدث، تغييرات في المجال المغناطيسي وفي قوة الجذب. وهذه القوى لم يصلوا إلى أشياء كثيرة عن هذه القوى الموجودة في هذا الكون. كذلك هذه الظاهرة تشير إلى قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. طبعا الفتح له معاني كثيرة غير ما يتوقعها الكثير. الفتح نعم يشير إلى النجم، والنجم إلى الهدى،
والفتح يشير كذلك إلى الساعة، يشير إلى أشياء كثيرة. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. هذه الآية تشير إلى هذه الظاهرة، ولكن في معناها الباطن كل من لم يصدق أن هذه الظاهرة هي علامة كبيرة تشير إلى أحداث عظيمة ستحدث في هذه الأرض، وإلى تغييرات كبيرة، وإلى استخلاف الله المستضعفين، وإلى بداية حروب كبرى، فهو من الدواب الصم البكم الذين لا يعقلون. والله على ما أقول شهيد. هذا من بعض تفسيرات هذه الآية. كذلك رقم هذه الآية 22. سبحان الله العظيم. دوران الحيوانات بشكل دائري، عدد حروف هذه الجملة 22. وقوله تعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون، رقم الآية 22. وقوله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، رقم الآية 22. طبعا الرقم 22 هو لا يشير فقط إلى هذه الظاهرة وإلى عام 2022، فالرقم 22 يشير إلى الميزان. وإذا عرفنا الميزان فقد عرفنا علوم الفضاء وعلوم الطب وعلوم الصناعات، وبالذات الصناعات، لأن الصناعات أو كلمة الصنع لا بد من الميزان، والميزان هو العلم والحكمة، وطبعا لا يستطيع أن يتقن هذه الأشياء إلا بعلم من الله، بمعنى يؤتى من الله. كذلك هذه الظاهرة تشير إلى قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. رقم هذه الآية 88، وهو رقم سورة الغاشية. وظاهرة دوران الحيوانات بشكل دائري، عدد الحروف 22، وجمل هذه الظاهرة 66. 66 زائد 22 عدد الحروف يساوي 88 كذلك. طبعا كل آية ذكرتها اليوم في هذا المقطع تشير إلى هذه الظاهرة، وتشير إلى اقتراب الطارق، وتشير إلى أن هناك الله يجمع كثير من الأقوام إلى هذه الأرض أو إلى عالمنا، وكذلك الله يهلك ويدمر كثير من كيد الشياطين. فخذوا مني هذه المعلومة، هناك أشياء لا نعلم ماذا يعد للبشرية، ولكن إبليس وأتباعه قد صنعوا الكثير، ولكن هذه الظواهر تدمر أشياء كثيرة جدا مما صنعوه لإغواء وإهلاك وتدمير، لا أقول المسلمين، وإنما أقول البشر جميعا، بل المكلفين. فهذه هي الحرب الأخيرة. لم أتعمق في الشرح كثيرا، فإذا انتشر هذا المقطع إن شاء الله تعالى أوعد الجميع بأن أتكلم عن هذه الظاهرة بتفصيل أكثر. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.